ده مين بقى اللي بيخبط دلوقتي بقى؟ افتحي الباب. ايه ده ايه ده ايه ده في ايه؟ افتحي الباب افتحي الباب. عايزه ايه يا فصيله؟ هنا هون. شفتي صالش كبرها؟ ما شاء الله شرحه. كملي بسرعه خلاصي، رتبي كل حاجه ولا كاننا جينا هنا. يعني انا دلوقتي لو خفيت الحاجه انا وانت مين اللي هيخفينا؟ هنروح فين هداهيه؟ انا لو اعرف كنا هنروح فين ما كنت رحت قبلك.